تشوف الدياثه واشياء كثيرة. ترمي في بنتك انت تمثل تمثيل فاسد، يعني بنتك وفرحان بها باللي بنتك فنانة يعاكسها الناس الرجال. يعني يقول الانسان يبيع على جال شهره، قد ما تشتهر ما توليش اشهر من ابليس. تسمى على جال الشهرة الانسان قادر يبدل كلش، خاصة الان في زمن الرقمنه. مرتو دايرة تيك توك وتوري كذا فرحان بها، فرحان يقول لك عندها les abonnés. يقول لك ايش بيك انت متخلف انت عندها les abonnés، مشي كنت انت ما شاء الله والمراة كانت بالحجاب وكنت والو، يقول لك ما تكلمش معايا والو. زمن الانفتاح، ولا الانسان بين لحظة واخرى تلقى واحد فتح صفحة وتبدلت وكذا. شي بنت الناس كانت بنت فاميليا نعرفوها هكذا، وش بيها؟ وش بيه فلان ولا هكذا، كان يحشم ولا ما يحشمش؟ الناس تتبدل في زمن انت تولي خايف على روحك، تقول بالك انا غدوه من غدوه كش ما يعطوني حاجة ولا نبيع ديني كاع على جالها. نسال الله يثبتنا، مش سهلة، خاصة لما تكون انت في ضائقة ولا كذا وتتساوم في عرضك، تتساوم في دينك، وتولي نسال الله السلامة والعافية تسمح في كل شيء. فلذلك هذا الزمن هذا الله يثبتنا، الثبات ولا كنز عظيم من كنوز الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت. ولهذا اول حاجة قالوا اسال الله الثبات على الامر. لازم تلحق، لازم تموت وانت على الطريق، هذا هو الثبات، تموت وانت على الطريق، لا تتخلى عن مبادئك.